كان لك نطق أو كلام تفوه به. عندما يجتمع العمل النبيل والفن الرابع اللذان يعدان وجهان لعملة واحدة، وهي الحفاظ على نفسية الإنسان جسديا روحيا وحتى فكريا من خلال التفاني في العمل الميداني وخشبة المسرح. هذا ما نجده في الفرقة المسرحية مثلث الحياة التابعة لمديرية الحماية المدنية. الفرقة المسرحية مثلث الحياة التابعة للمديرية العامة للحماية المدنية، مقرها الوحدة الوطنية للتدريب والتدخل، تأسست سنة 2006. الأهمية التي توليها المديرية العامة للحماية المدنية وعلى رأسها المدير العام للحماية المدنية العقيد بوعلان بوغلاف، أصبح المسرح مصلحة خاصة وله جمعية تمكنه من التنسيق والدخول في ساحة الفنية عامة. فرقة مسرحية في الحماية المدنية، وهي تقريبا نفس المهمة ترافق عملية الوقاية والحماية فيزيائيا. المسرح هو وسيلة لحماية الفكر، وتقريبا تعتبر الحماية المدنية الجزائرية من الهيئات العالمية القلائل التي تحتوي على مسرح بهذه الصفات. أعمال متعددة ومشاركات وإنجازات كثيرة على المستوى الوطني وحتى العربي، أبدعت فيها الفرقة بمسرحيات ثورية وتاريخية تحاكي أمجاد أبطال الجزائر. بالنسبة للجمعية منذ 2006 لها أعمال مسرحية. هو العمل المسرحي الأول اللي كان فيه تكوين الفرقة وكان للأستاذ ميسوم العروسي في أول عمل معهم 132 سنة. بعدها كانت أعمال مسرحية مثل الخبزة، مثل العمل الأخير أزقة الأبطال اللي كان له جائزتين في أيام المسرح الثوري، بجائزة أحسن إخراج، جائزة أحسن ممثل. الكتابة الدرامية والتعلم الجانب التقني وغيرها من الورشات عملت عليها فرقة مثلث الحياة بالتنسيق مع وزارة الثقافة من أجل الوصول إلى إنتاج مسرحي متكامل بحضور أساتذة أكفاء. بالتنسيق مع وزارة الثقافة والفنون ارتئينا باش نديروا هذه الورشات التكوينية وننطلقوا في مرحلة أخرى وين تعود الفرقة يعني تحتوي على كل عناصر الإنتاج المسرحي. بدينا بأساتذة، الأستاذ بالورشة الأولى هي ورشة الكتابة الدرامية حتى يتعرف المتربصون والتقنيين على أساس إنتاج العمل المسرحي. بعد ذلك بدينا في تكوين تقني الصوت وتقني الإضاءة. بعد ذلك بدينا في مرحلة تكوين البيداغوجي للممثلين هذو، كاين اللي مارسوا، كاين اللي جدد، متربصين جدد التحقوا بالفرقة. هذه الورشات التي دامت مدة شهر كانت جد مفيدة في ميدان تاع التخصص تاعنا اللي هو التمثيل. في ورشة الفعل المسرحي مع الأستاذ محمد فري مهدي تعلمنا أنه أول حاجة أنه الممثل يستعين بأدوات الممثل وهي الخيال، من بينها تعلمنا الملاحظة، دقة الملاحظة اللي تكون سمة أساسية في أي ممثل. هذه الورشات لقت استحسان وإقبال رجال الإطفاء والتي جمعت حبهم للفن المسرحي وحب العمل النبيل. كاين إقبال، مديرية الحماية المدنية فتح الأبواب لكل المواهب من الأعوان الحماية المدنية لخدمة هذا الهدف، خاصة ونحن في المرحلة الثانية أنه تكون الفرقة فرقة محترفة في كل مهنها. هي الفكرة وليدة منذ الصغر، كانت عندي هواية في المسرح، وبهذه المناسبة أود أن أقدم جزيل شكري وعظيم امتناني للمديرية العامة للحماية المدنية التي فتحت لي هذا الفضاء للتعبير عن موهبتي في التمثيل. وتبقى فرقة مثلث الحياة تطمح دائما للوصول إلى أعلى مستويات الفن الرابع وتمجد الذاكرة الجزائرية. أطمح أن تكون الفرقة أن تذهب بعيدا في إحياء الذاكرة في موضوع الذاكرة والتراث والتجسيد أكثر عدد ممكن من القصص. لا يسعنا الوقت لتجسيد أعمال مسرحية، ولكن سنجتهد لتجسيد بطولاتنا وأمجادنا عن طريق مسرحيات بلغة عالمية. الخشبة أصبحت هي السبيل الأمثل لرجال الحماية المدنية ليثبتوا أن البطولة لا تحصر فقط في الميدان بل تروى وتشاهد.